السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنقدم النهاردة السمك المقلي المقرمش. ومش هنقول خلطة سرية ولا الكلام ده كله. خلط يعني الخلطة بتاعتنا والتوابل بتاعتنا العادية جدا، بس يعني في تركاية كده هنعملها مع بعضينا وهيكون سهل جدا بإذن الله. معانا السمك البلطي متنضف متقشر ومتنضف كويس ومغسول بالدقيق والملح والليمون والخل لغايه ما يبقى زي الفل كده بالشكل ده، ما يبقاش فيه اي حاجه. وعندنا التوابل بتاعتنا ملح وفلفل اسود وكزبره ومعلقه توابل سمك، بهارات سمك، ومعلقه كمون، ومعانا توم وليمون وفلفل اخضر. تمام، دي للحشوه بتاعت الايه السمك. ومعانا الدقيق هنا. هنقول بعد كده هنعمل ايه. هنبتدي نحط الحاجات بتاعتنا دي في الكبه ونفرمها مع بعضينا. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعصر الليمون ولا قشر الليمون ده هنحتاجه يا بنات، عايزينه. ومعانا معلقه خل واحده بس، اوعي تكتري الخل عشان السمك ما يتهريش معاكي. السمك ما الخل يا بنات بيخلي السمك يتهري. ما تقوليش يعني ايه ان انا هزود الخل عشان يبقى حلو والكلام ده، لا لا، اوعي تسمعي الكلام ده. هنضرب مع بعض الخلطه بتاعتنا وهرجع لكم. ورجعنا لكم يا بنات بعد ما عملنا فرمنا التوابل بتاعتنا والبهارات في الكبه. هنيجي بقى نتبل السمك. احنا لازم طبعا نغسل ايدينا كويس قبل ما ندخل المطبخ، قبل ما نعمل اي حاجه لازم نصبن ايدينا وتبقى ايدينا زي الفل. انا بحب بشتغل بايدي عادي، ما بحبش الجوانتي بصراحه. هنا ده بنحط عليه نص معلقه ملح كده علشان لما نتبل السمك ما يبقاش عادم، والملح بتاعه دلع. ماشي. ومعانا هنا بقى يعني مش هقول السر، يعني معانا التركه كده اللي هنعملها. كوبايه ميه وهنحط فيها نص معلقه من الخليط اللي احنا فرمناه في الايه في الكبه كده، ونقلب في كوبايه الميه دي. خلاص. وهنا بقى بنيجي نتبل السمك بتاعنا طبعا من جوه من بره. السمك ده على فكره متوسط، مش هحتاج شقه كده عشان يدخل فيه التتبيله ولا اي حاجه. انا يا بنات غاسله ايدي كويس جدا والله، عشان الاكل ده لازم يكون النظافه كده فيه عشان الاكل يبقى ايه يفتح النفس. وهنتبل السمك كده كله مع بعض، شايفين هنا كده في الراس دي. والسمك لازم يكون مغسول وزي الفل عشان الريحه بتاعته تبقى. والله الخلطه دي لا هنقول توابل سريه ولا اي حاجه، يعني اهم حاجه النظافه، نظافه السمك نفسه. وهتبل السمك وهرجع لكم يا بنات. ادينا عرفنا ايه الطريقه، سهله خالص. هتبل الكميه كلها وهرجع لكم تاني. ورجعنا لكم يا بنات بعد ما تبلنا السمك وحطينا فيه الثوم والتتبيله بتاعتنا الحلوه. ماشي. هنيجي بقى هنقول ايه حاجه بسيطه. احنا هنحط الدقيق ده عليه نص معلقه ملح بسيطه. تمام. هنتبل كده بالدقيق. الميه دي انتوا فاكرين طبعا الميه دي احنا حاطين عليها نص معلقه من التتبيله بتاعتنا. هنعمل ايه فيها بقى؟ هنقلبها كويس كده، ونيجي بعد عشان يطلع السمك مقرمش، ولا نقول نشا ولا الكلام الفاضي ده كله. بصي نروح منزلينها كده في التتبيله بتاعتنا والميه ثانيه واحده. خلاص. بتكون في طاسه على النار. ماشي. بننفض كده كل دي عشان ما يتحرقش، وننزل في الميه دي ثانيه واحده.
ما بنخليهاش في الميه يا بنات، وما تخليش الميه تدخل جواها. ده بيطلع باذن الله سمك في منتهى الجمال، لا شارب زيت ولا لو حطيتيه فوق بعضه بيبقى مندن كده مندي، لا باذن الله السر ده كده هيكون يخلي لك السمك في منتهى الجمال. احنا هنقلي بقى دول ونرجع بعد كده نكمل الكميه. هنا الطاسه دي فيها زيت سخن، هنحط فيه السمك اللي تبلناه. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفه هو السمك ده متوسط الحجم يا بنات. طبعا احنا باذن الله مش هنقلب السمك ده الا لما يحمر ياخد لون ذهبي كده من تحت، وبعد كده نقلبه على الوش التاني ان شاء الله. وهرجع لكم بعد ما السمك يصفر كده اللون بتاعه يبقى ذهبي حلو. خلاص ما تسيبوش على النار كتير وهو يا بنات شكله بعد ما قلبته ماشي. بنطلعه كده من الزيت وتصفيه تقلبيه كده بالشكل ده عشان الزيت ما يبقاش شارب زيت خالص. ودي شرايح الليمون اللي كنت عصروها بحطها في الزيت عشان ما يطلعش اي ريحه من السمك. وده يا بنات السمك بعد ما طلع، شايفه جميل ازاي وناشف جدا اهو، يعني مش شارب زيت ومستوي السوا بتاعه حلو. وشويه الميه اللي احنا حطينا فيها الخلطه دي هي اللي خلت السمك كده ما يشربش زيت خالص. هو ده السر في ايه او التركه بتاعتنا في السمك المقرمش. وده رز طبعا انا بحبه بمعلقه صلصه كده، بحب يعني ايه. هعمل لكم برده الرز الصياديه مره تاني، بس انا بحب الرز ده بصراحه معلش بقى. وان شاء الله يعجبكم الوصفه، ويا ريت لو عجبتكم لايك وشير وسبسكرايب. وشرفتوني في قناتي الاكل على اصوله من مطبخ ام لولو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.